طب اللي قدامك هو اللي غضبان، هتعمل فيه ايه ده؟ او هتتعامل معاه ازاي؟ هتسكت برضه. الله، عملها الالمان. لان الغضب هيولد غضب اكبر. الشخص اللي بيكون غضبان بيكون لابسه جن، عفريت، بيتصرف بطريقه غير عقلانيه. انت بقى هتقعد تتفاهم وتتكلم مع عفريت؟ لا، تستنى لما العفريت دوت يتصرف عنه وتبدا تعاتبه. اثناء الغضب اعترف له انك فاهم مشاعره. انا عارف انك غضبان، انا عارف ان الشيء ده فعلا يستدعي الغضب، ولكن تبدا تشرح له. مثلا ابوك مديك 100 جنيه تجيب طلبات للبيت، ومعشم الوالد انك هترجع مثلا باقل حاجه ب 50 جنيه، يلاقيك مره واحده صرفت ال 100 جنيه كلها، فيبدا يشخط وينحر ويزعق كده. انت بقى تقول له ايه؟ انا عارف ان غضبان، انا فاهم شعورك بالغضب ده، هي حاجه فعلا تغضب، بس الحاجه سعرها زاد، زماننا غير زمانكم، الحاجه اللي كانت بكذا بقت بكذا وكذا، فيلا الله المستعان، وهي حاجه فعلا يعني ايه تغضب والله. هو بقى مش هيستمر او يفضل يزعق وينحر عشان يوضح لك شعوره ده، لانك اوريدي اعترفت له بده.